باش نهز عيلتي ليلتين لوتيل 5 نجوم، اذا كان نخدم، نحل مشروع ولا نعمل اي حاجة لمدة 30 يوم. لحد الان بعد جمعه خدمة في supérette لميت 180 دينار، واليوم باش نخدم في crêperie براذر. قداش خلاص؟ 8 سوايع خدمه. اول حاجة عملناها لبسنا اللبس، بالطبيعة باش نقابل ال client ات لازم نكونوا منظمين. اول حاجة ضغط على البلاصة باش تعمل كعبه كريب تخرج ال client نظيفة 100%. جيب الورقة نتاعك تحطها لنا على البلاتو. جاتنا commande زوز crêpes chicken، نلبسوا ال gants تاعنا. حط موتزاريلا عربي، هذه صوص سامورا. crêpes chicken حضروا، تو باش نعمل بخل برا كريم هيك. ايه هذيك. كان كعمل جو الحلقة هذه اعمل follow، خاطر كان سكرني 100 في 30 يوم هذوما تاع التحدي باش نختار واحد منكم يمشي معايا لوتيل 5 نجوم. هذه القاعدة الخارجيه، الامور منظمه. ستار glaçons باش نعملوا بيها frappuccino، base تاع glaçons معناتها ديما. كل كاس نتاع frappuccino عنده ثلاثة كعبات spéculoos. بالنسبة لي بديت الخدمة مع ساعتين بالضبط، كمل 10 تاع الليل وتوا حكيت 4:30 ل 5. l'équipe اللي كنت معاها هذيك من الاول كملوا، c'est bon، جيت équipe اخرى على الكل. نرش الكنافه، نجربوا، بسم الله. تو وصلنا لاخر نهار، خدمت من ساعتين حتى 10 تاع الليل. معنا مش ال gérant، معنا نائب ال gérant حكم اللي سياسي مريض. تو اهم لقطة سنة في الجمهور. قداش خلاص؟ 8 سوايع خير. 30000. يعطيك الصحة صح فوزي. خويا مبروك عليك، ان شاء الله ربي معاك. تو لمينا بالضبط 210000. الفلوس هذول باش نحاول ننفستيهم في l'e-commerce ونشوف اذا ندخل منهم فلوس ولا بالباهي. ما تنساش تعمل follow، 200000 راهي قريبه على الاخر.